ابدأ بالأهم قبل المهم. العادة الثالثة، كنبقاو نبداو النهار ديالنا بالحاجات السهلة. كنشدو التليفون، نقراو الميساجات، نتفرجوا في شي حاجة. كنبداو بالحوايج اللي ماشي مهمين، وكنبقاو نقولوا لراسنا غير ندير هادشي حتى نستعد وندير داكشي المهم. النهار كيسالي وداكشي المهم اللي خاصنا نديرو ما كنديروهش. غنقسموا المهام اللي كنديرو ثلاثة الاصناف: الحاجات اللي ماشي مهمة، بحال مثلا تشد التليفون ولا تفرج في شي حاجة. الحاجات المهمة والعاجله اللي ضروري خاصك ديرها واخا ماشي بالاختيار ديالك، بحال مثلا شي مشكل طرالك ولا اي حاجة كتخرج لك في النهار. والحاجات المهمة ولكن انت اللي كتختارها، بحال مثلا الموهبة ديالك، شي حاجة كتعجبك وتبغي تطور راسك فيها. هاد العادة كتقول لنا ان ماشي اي حاجة تستاهل l'énergie ديالنا، والحاجة اللي باينة ان خاصك تعطي l'énergie فيها وتدوز اغلب وقتك هي الحاجات اللي مهمة اللي كتختارها، حيت تما فين كتطور. الحاجات المهمة والعاجله خاصك تدوز بعض الوقت ديالك فيها، حيت ضروري خاصك ديرهم واخا ماشي بالاختيار ديالك. الا بقيتي كتفيق كل نهار وكدير داكشي اللي ماشي مهم ولا غير داكشي العاجل، فكتبقى تهرب من داكشي المهم اللي بغيتي. باش كتبقى تسبق وكتعطي l'énergie والوقت ديالك لداكشي المهم هو الاول، كتوصل لداكشي اللي بغيتي.